Cap FM، الكلمة ليك. كلمات مع سفيان بن فرحات. ما الذي ترجوه من دنياك لولا الكلمات؟ وتكلم وتألف ولتمت في الكلمات. اللي يذوق البنة ما يتهنى. قال سي رياض السيداوي اللي المجلس التأسيسي يمثل اليوم أكبر خطر على الديمقراطية التونسية. وفي الحقيقة كلام رياض السيداوي بصفته مدير المركز العربي للدراسات السياسية والاجتماعية بجنيف لازم فك رموزه ودلالاته. التقييمات بكلها تجزم اللي ثم مشكلة اليوم كبيرة واسمها المجلس الوطني التأسيسي. خلينا نقولوا مشكلة سياسية ودستورية وسلوكية زاد. سياسية باعتبار وأن الحكومة الجديدة بدأت علاقاتها متشنجة مع عديد النواب في المجلس التأسيسي. دستورية لأنه حسب عديد المراقبين مهمة المجلس التأسيسي الرئيسية تتمثل في استصدار دستور، هذا نجدوه على الأقل في ال dictionnaire، وبوصول الغاية تنتفي الحاجة، في حين يصر نواب الأغلبية على الوظيفة الترتيبية القانونية والتشريعية للمجلس زيادة على مهامه الرقابية تجاه الحكومة، لأنه يقولوا ما تنجمش تخدم الحكومة بدون contrepoids على الأقل على مستوى الرقابة. مشكلة سلوكية أخيرا يمثلها المجلس الوطني التأسيسي باعتبار ما صدر على بعض النواب في الأيامات الأخيرة من تصرفات غريبة ومشينة، وخلينا نقولوا تحشم بها معنى الكلمة، وكأنهم جميعة قرروا باش يعملوا un baroud d'honneur، يعني شطحة نهائية قبل ما يسيبوا الدمان. الدمان شنو مولانا؟ تحكي على الدمان، السؤال مطروح، زعما جماعة باش يسيبوا دمان ولا باش يعملوا كما يقولوا جماعتنا في الزقاق العربي اللي يذوق البنة ما يتهنى. وتخطيت سنين عثرتها الكلمات. كلمات حيوان أنت لا تفقه لولا الكلمات، ويموتون بلا ذكرى وتبقى الكلمات. كلمات مع سفيان بن فرحات. Cap FM، الكلمة ليك.